عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لجميع الإخوان. اليوم إن شاء الله نشوف واحد السيستم الإخوان ديال كوموند ديال الفارياتور دو فيتاس على دو لاردوينو. دونك عندنا سيركوي انتيليجون ديال لاردوينو. دونك ودرنا الكوموند بالبلوتوث، يعني كوموند من التليفون. دونك باش نكومونديو لي رولي. دونك عندنا هنايا الرولي 1 والرولي 2. دونك هما لي رولي 1 والرولي 2. دونك باش نكومونديهم عندنا نكومونديو سويتش 1 سويتش 2. دونك بالنسبه للفارياتور عندنا عادي، عندنا سونس 1 وسونس 2 راه ديجا شفناه. عندنا السونس 1 والسونس 2، واحد خاص بالسونس 1، 2 خاص بالسونس 2، وعندنا ال 24 فولت. دونك ال 24 فولت دينا ديريكتومون للكوم ديال لي رولي وشانتيناهم وخدمنا بالكونتاكت نورمالمون اوبن. دونك كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك عندنا الواحد والجوج، دونك السونس 1 والسونس 2. عندنا هنايا البي ال سي، دونك ديما خصنا نديزاكتيفوها بالنيجاتيف. دونك خصنا نعطيوها ال دونك ها هي عطينا 0 فولت، دونك ما نحتاجوش بروسيس لوجيك كونترولور. و عندنا الكوموند انالوجيك. دونك بالنسبه للكوموند انالوجيك نعطي 10 فولت ديريكتومون لونطري هنايا ديال كونفيغيرون طونسيون. دونك عطي 10 فولت باش اون فوا كتجي لاكسيون لواحد ولا لجوج كيمشي ديريكتومون الفيتاس ماكسيمال. دونك هذا عندنا بالنسبه للفارياتور ديجا شفناها، راه مونوفازي كتدخل الفاز والنوتر. دونك هو الفاز وهو النوتر، وكتعطينا تري فازي 220. دونك اونتر فاز 220 على الفاز 1 فاز 2 فاز 3. دونك بالنسبه للكوبلاج ديال الموتور درنا كوبلاج اون تريونغل. بالنسبه للكوبلاج درنا اون تريونغل. شفنا البلاك سينياليتي. دونك هذه بالنسبه للبلاك سينياليتي عندنا 220 كوبلاج اون تريونغل و400 كوبلاج اون ايطوال. دونك حنا عندنا اونتر فاز 220. دونك هي 230. خصنا ضروري نديرو هاد الموتور كوبلاج اون تريونغل. دونك بالنسبه للبلاك ابور فيها الكوبلاج اون تريونغل. دونك راه مزيان. نحاولوا دابا نديرو لا سيميلاسيون ديالنا. نشوفوا البارتي ديال السيميلاسيون. قبل بالنسبه للاردوينو، اللوجيسيال اللي خدمنا في البارتي بروغراماسيون هو لوجيسيال نيت سميتو اردوينو. وبالنسبه للابليكاسيون اللي عندنا في التليفون سميتها اردوينو بلوتوث. دونك اردوينو بلوتوث. دونك هادي هي باش كنكومونديو حنايا هاد لاكارت ديال البلوتوث. دونك كومونطري ديال الاردوينو ولا سورتي. عندنا دو سورتي، عندنا رولي 1 ورولي 2. دونك باش كنتحكموا فيهم من هنا رولي 1 ورولي 2. دونك بالنسبه لرولي 1 ورولي 2 كما قلنا راه واحد سونس 1 والاخر سونس 2. بالنسبه للونطري انالوجيك راه 10 فولت ديريكتومون. دونك باش نبداو على بركه الله لا سيميلاسيون. دونك كلشي لو سيستيم هو كومبلي، كلشي خدام. دابا انا نكوموندي لو سونس 1. انا نمشي الرولي 1. دونك هو ناكتيفي. دونك ها هو تاكتيفا لو رولي 1 والفارياتور خدام هو في ليطا مارش. دونك هو غادي اكسيليراسيون ديال 20 سكوند ابخي غيستقر في فيتاس ماكسيموم. دونك كما شفتوا معنا السيستم مزيان. دابا انا نديزاكتيفي لو سونس 1. دونك كما شفتوا معايا عندنا حنا توقف لحظي، ما عندناش ديسيليراسيون. دونك انا اكتيفي لو سونس 2. دونك ها هو لو سونس 2، هو قلب لو سونس بالنسبه للموتور اسينكرون. دونك هو عنده اكسيليراسيون. هاهي كما كتشوفو معايا هي 50 هرتز عندنا في لافيشور. دونك ها هو الفيتاس ماكسيمال. دابا انا نديزاكتيفي لو سونس 2. ها هو اون فوا نديزاكتيفي. دونك كما شفتو معنا ليطا لاري ديريكتومون. دونك الا بغيت نديزاكتيفي لاري توقف لحظي غنمشي ديريكتومون للبارامتراج. غنجي للبارامتراج غنمشي لبي ونمشي بي 91. دونك غنمشي نبقى نوريك هنايا باش نسيليكسيوني مود ديال ستوب. دونك ها هي 91. دونك 01 ردا 00. دونك هانيا فاليدي الروتور غنمشيو لدي 001 باش نشوفو لا فريكونس. دونك ها هي لا فريكونس افيشي. دونك عندنا 0 هو الموتور في ليطاب لا.
دابا غنشوفو نيت واش عندنا ديسيليراسيون ولا لا. دابا انا نكوموندي سونس 1، دونك ها هو الرولي اكتيفا، ها هو عندنا الاكسيليراسيون عادي 20 سكوند. دونك ها هو في فيتاس ماكسيمال، كي فوا نديزاكتيفي سونس 1 ها هو هبط ديسيليراسيون مبقاش توقف لحظي. دونك عندنا لا بومب ديال ديسيليراسيون ديال فيها 20 سكوند. دونك هذا بالنسبة لو سونس 1. دابا نقدمو لو سونس 2، دونك ديريكتومون اليزي لو سونس 2. Vitesse maximale, désactiver le sens 2. Donc نسمع معنا السيستم خدام امبيكابل. وفقنا الله وإياكم إلى كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.